اليوم غادي نشارك معكم بسطيله. انا غسلت البطاطا ديالتي، درتها تسلق. بعد ما سلقات ليا البطاطا، هنا غادي ندير فيها شوية ديال سكينجبير، تحميره، الخرقوم، عرق كمون بلدي، الربيع غادي نحطو هنا طيريه، وغادي نمعكها مزيان ما حد باقا شوية سخونة ودافيه باش ما تقصاحش. انا درت لها العطريه ديالها، وانا كان دابا كنمعس فيها بهاد المعاسه كما كنسمعوا كما كيقولوا، ما عرفت سميتها خوتي والله الحباب ما عرفت سميتها. المهم هي هادي، انا دابا كنمعس فيها ما حدها سخونة بالعطريه ديالتها بالمليحه بكل شيء ليها. غادي نرجع دابا معكم باش نخلط الكاس ديال الفورص وكاس ديال الماء وشوية ديال العطريه وشوية ديال الخميره، ونخلي العجين تبرد. هذاك الخليط بحال غندوروا به الحريره ويكون عاقد شوية باش نغطسو، ملي نبداو نكورو نغطسو. انايا هنا قاديتها ودرتها كويرات، وغادي دابا ناخذ البانيو الصغيور، ال bac اللي خديت خلطت فيه البطاطا، وهذا اللي خلطت فيه البطاطا ملي كنت كنمعس فيها. غادي ندوز ندير معكم الخليط ديال العجين اللي غادي نغطس فيه هاد البطاطا ونقليها. درت فيه شوية ديال الخميره الفورية، التحميره اللي كتعطي اللون العادية مليحة، السكينجبير، كاس ديال الدقيق الابيض، الدقيق فينو، نزيد عليه هاد المويه اللي شفتو. غادي نخلط كلشي ونغطي البانيو ديالي حتى يخمر. هنا العجين ديالي كيف ما شفتوها هيايا خلطتها وزدت عليها واحد شوية ديال الفينو، نص كاس ديال الفينو كيف ما شفتوها هي هذه. ودابا غادي نسد عليها وغادي نخليها حتى تخمر، ها هي ما بين وبين شتي. دابا غادي نمشي نغطيها بالسلوفان حتى تسالي حتى تطلع. هنا الحباب الخليط ديالي ها هو كيف ما شفتوه، ها هو يا خمر. انا غادي دابا نبدا نهز وغادي نرمي بحال هكا هي. وهذه هي المقيله ديالي، ها هي كيطيب. وهذه هي الباستيله اللي شاركت معكم، اللي قليت دابا دوزتها معكم دابا في المقله، دوزتها في العجين، في الخليط ديال العجين، ودوزتها المقله قليتها معكم. وجربوها راه كتجي رائعة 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 بزاف. هانتوما الحباب كما كتشوفوا راه دابا بنادم راكم عارفين وصايم، المهم بنادم راه كيتشهى وصافي، هادشي اللي كاين. هانتوما الحباب ها شتي، هذه هي القرماشه كيف ما شفتوا. وبصحتكم وراحتكم، الى فيديو اخر ان شاء الله.